اطراف الاصابع. احنا مو عندنا اسماء؟ عندنا. انت شنو اسمك؟ انت شنو اسمك؟ اصابع هم كل اصبع بايدنا له اسم. هذا الصغير اسمه خنصر، هذا بنصر، هذا وسطى، سبابة، ابهام. يلا سوا: خنصر، بنصر، وسطى، سبابة، ابهام. تقولي شنو اسماء الاصابع؟ سمي، يلا يا سمي. خنصر، وسطى، سبابة، خنصر، وسطى. راح نتعرف على المعيار. هذا المعيار يتكون من جزيئات. راح نجي نتعرف على الجزيئات مالته. قلنا هذا شنو نسميه؟ إطار. شنو اسمه؟ إطار. إطار. وهذا شو نسميه؟ الخط فاصل. شنو اسمه؟ خرزات علوية، خرزات سفلية. صفقوا لها المعدار.